سلام أوزما حرا ميديا تاي بحالله كذا نصح صرت يا سوات فطرنا كل مرة ما لنا ذكر حقيقة عفرنا قالت لك إذا عفرنا يا سوات فطرنا نوع هذا تصور بحكله هذا وكذا بس كم حالي هذا معلتي كم معلتات كم لمادنا تسرق حلفنا زنوالد بكي سبقلات طبعا كان حزن لنا مالتي ودعي تخي قدم حجون حزب إيرترا كمي جيركا كم زوص بلان جيروم بعد من زينا وبرلمان تزايبهم قد إيرترا قالوا زي تقولوا أي سلا يخليات كوينا زلنا أنت أخم تقول لهم خبار كلهم تيلم أبس مرة ولا قونا إيش ولا يقد سنانيو ورينك خدع من شكر أطول اسكي لا ود ما شايكو حدنا تقول لسنان كوي دلو شعته بير تقولون بر اقدر شكل فقدره ما تقري حيش افغز خرايز مثل افكا باسكا ودعي تخي زيومن كالوتن كنرينا سناي مكتتال يو سلام فتوات بيت السب لما عنتون نعاهم يمروا يزناقعوا يسحقوا يمزولكم مدات حيزلكم متيلكم نايل ما عنت فيديونا بتعام دس زولو فيديوهات نيو حابيرنا كنسحق كنچاتينا نز channel زي حدش زخونكم سبسكرايب بمقار ناي channel زي بيت سب مخان تخليهم كم تلمود كحنا زي فيديو زي لايك جيركم جمروا نغاتسل هلو ابو حقوي هلو زوداي جيفت حيزلكاي متصالخو تدالو ماني جيفت خزمت نادي ود ماني نو سربرايز يزبلكا زلو سابرايز ود ماني زخالا يقول عخه حجي سبانا بزمات كابيل كان فيخا انت بحقوي تورتا احيزلكا زمزلخو تورتا قال ماني ازارتا تبلا زلخا قالك ام انت يدالهم كولعو ابز مصيام مغبخ ادي سرحنا اوي ابا حقوي يردا كاني بقى دحنا ومس مصاخو نغركا انت زقول عسي نغهم درغايش حيزلي مصيم وراتهم دق حقوس حوي كيكونو ام حقوس حوي داخلتن يوم تم دقوت سالسايدا ود ماني اوي مس مصون ريام بقى حج مغبخن سر حنت حفتنا كوميدر بليل ملጭ አቢላ حسيباتلا حبشكا بكومنت ملጭ አቢላ مصيفهم لالو ذا فيديو مرايوا كومنت كم بقولكم يا This is funny تريبلو كوميدر بليل سوالو አሁን ስለምን ላይ እንታ ይሁን ነገር ታሊ ባክቴሪያ ወስሐለው ዛት ባክቴሪያ ያለው صوميقا خصطحخا ازخا خريخا مسنقا صوينا ستاريرا ابر ماري با اب فريج كتاقم طلوا بركينا غيرك حصب يبلا ليلي يصرين اي حبشا خصقب كله ذا حدر شرو قطم تبلهم زي نبركا انا لا كاب محير معباله اب حصابيت ماشين يزقتو سيتقشس وحليل ديا صري ختبل مصحف قدس تحصب دي زبال حداس مرعت كتكونالو صف تختبال صري تختبال لومي معلت صريت يختبال كلا ሃይማኖት ማን ፈጥሮ ምፍልላይ ማን ፈጥሮ ባዚ ማን ፈጥሮ ተንኮል ማን ፈጥሮ አነ ዝሰብ ዝዶልየለሁ ይዶልየለሁ ብለካለሁ Who is this guy? Where is him? اسم بجوات دولي اي دولي دينوها ديانا بجوات دولي الله خبزي حد صحابي اي دولي بجوات اقبلكني ورينك خدع من شكر اطول اسكي لا ود ما شايكو حدنا تقول لسنان كوي دلو شعته بير تقولون بر اقدر شكل فقدره ما تقري حيش افغز خرايز مثل افكا باسكا وا اي زغفرت ولا لا تمثل انا ما قلت عشد اف حساس بزاره ما يتحفر
كم نعرف خالص زرسنا ساقسي يا نفسي أنا ما نحن خاطرنا أدقي ناي جرسنا عفكو لك خمس ناي دنقل قالي إن مسلا تعال ود باشاي تعال ود باشاي قربت بالحمود قربت بالماي جايب له ما كبدم طفت بالكادون كل حمد يزلون أساو بلو هدامي على كذا تجربنا بعوز هدامي ود هدامي بلو 17 متكل يا ولس نانا تتصرف ካብኡ ግን ሓደ መዓልቲ ኩሉ ግዜ እንታይ ዝበሃል ሰራዕ ኮንካ ዕውት ኮንካ እውን ክትነብር ስለ ዘይትኽእል ክሳብ ገበን ትገብር ኣለኻ ማለት እዩ ሓደ መዓልቲ ካብ መዓልትታት ከም ልማድና ትስርቂ ሓሊፍና ንዘናዋልት በቂ ሰብ በላጦን ክንሕዘን ኢልና ማለት እዩ ዋ ናብ ሰይጣን ንኽንተቐይር ግን ቅድሚ ሕጂ እውን ህዝቢ ኤርትራ ከመይ ጌርካ ከም ዝወፅእ ፕላን ገይሮም ባዕሎም ንበዓል መለስ ዜናዊ ፓርላማ ተዛሂቦም ጉዳይ ኤርትራ ገለ ዘይትገብርዎ ኣይፅላየ ኩናት ኮይና ዘለና እንታይ ኢኹም ትገብሩ ዘለኹም ክበሃል ከሎ እንታይ ኢሎም ኣብ ኣስመራ ወላ ጋውና ኣይቱላ ይግድሰናን እዩ እቲ መንእሰይ ከም ዝወፅእ ንገብር ኣለና መንግስቲ በይኑ ምስ ተረፈ ከዓ ዝመርኻ ሓይሊ ምስኣና ክወርድ እዩ ይሳይ ሪእኹም ዶ كذا صبح صدق يا سوات فطرنا كل مرة ما لنا دكنا حقيقة عفرنا قالت بس إذا حقيقة يا سوات فطرنا نوا عجل أيوة فرقنا لنا قرصة فرقنا لنا هذا هذا بنت وصل الدهون كي خذ سوات بحكي هذا كذا بس كم حالي هذا خير لا لا كذا فطرني يا وسي أوه ما تقدر تناقرنا والعشعو عفرنا قال يلا خذوا قال أنا خير كفر من العزيز خير بدي كبر بكرم نسعى خير رومي ساعة رومي ساعة فكم عليكم هاي حاول كمان يا يا هذا إذا كنا تعطين فلطة لنا نحن بلي إذا كنا تعطين فلطة لنا كل فلطة شجركم نسقمكم كل فلطة سواهم كتبنا هيدي أنا بلي ما حنا نيتي فلط ما نعرف هيدي سوا هيدي سوا ومغناطيس شجرة فلطين هذا اللي عندي فل صرح لا ينامي فل صريح لا لا تفل أو غل أقاني نبل على وصل لي لا تطبطني أيوة فل مسألة حشرة إيه فل مسألة طيب الذي أصدق كلها أصدق دقفاي تصدق نسوا وما هارخ اللوا مرة دقيق صدوم يعني حق خلاص